السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، تكونوا ان شاء الله بصحة جيدة. البنات كما شفتوا معايا اليوم غادي نحضروا واحد الكاطو خفيف ظريف، يعني بدون فرن. تابعوا معايا المقادير وطريقه التحضير، وما نساوش الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. كما كتشوفوا معايا البنات كاطو ساهل ماهل، يعني كتوجدوا في 10 دقائق. هنا البنات عندي بسكويت، اي بسكويت كان عندكم ممكن ديروه. هنايا عندي بسكويت راني طحنته البنات، درت هنا 3 معالق ديال الزبدة، غادي ندوبهم كما كتشوفوا معايا، وغادي نسكبهم فوق هاد بسكوي، وغادي نبسبس داك الخليط مزيان. ومن بعد غادي نزيد واحد قل من نص كاس ديال الحليب باش كنكمل هاد البسكوي ويجيني معلك وزوين كما كتشوفوا معايا. وما تنساوش تخليوا لي لايك ديالكم وتشتركوا في القناة، وكنتمنى لكم السعادة والتوفيق، وشكرا على اللي متابعيني. كنقول لكم شكرا بزاف بزاف، ربي يخليكم والله ييسر امركم يا ربي. هنايا البنات غادي نخوي الحليب، جيت نخوي الحليب خويته على ايدي، معليش صافي. غادي نكمل كل شيء الخليط الكل غنكملو، وغادي نديرو في ال cercle. هاد ال cercle البنات غنقص منه واحد شوية بانه باش يجيني قد هاد الصحن هذا، خصني نقصو. كما كتشوفوا البنات هنايا غادي نسكب داك الخليط كله ونقاد بيديا. هنايا البنات غنقاد بيديا وغنجيب كاس باش غادي نضغط مزيان باش يبقى داك بسكوي شاد في روحو، يعني باش ما يتهز مع منين حيد الصحن يبقى هو. هنايا البنات عندي نص لتر ديال الحليب، غادي ناخذ منه شوية باش غادي ندير ال crème pâtissière. هنايا كندير الكريمة، crème pâtissière البنات عفوا. هنايا البنات درت 2 معالق ونص صافي. غنديها فوق النار. حتى تعقد ليا. غندير السكر على حسب الذوق، يعني شي 2 معالق هكاك يعني يكفي. انايا هنا البنات ما كانش عندي السنيده، شوفوا راني درت السكر عادي. هنايا البنات غندير الكريمات شونتي، هاد البودره هادي. هذه البنات راه كنت دايرها في ال congélateur، يعني باردة باش في ساعة كتطلع. هنا عندي كاس ديال الحليب صافي البنات، وغادي نطرب الكل وغادي نزيد فيها الشوكولاتة غبرة كما كتشوفوا. هنايا البنات راني درت الكاكاو. هنايا البنات راني خويت داك ال crème pâtissière، يعني قاديته فوق الحلوى وغنخليها حتى تبرد شوية. درت هنايا الليمون يعني معسل. صافي هنايا البنات راه صراحة راه الكريمة كانت واقفة بزاف وشوية سخسخاتني يعني في المونتاج ديالها. كما كتشوفوا واخا هكاك مشاو شي لقطات. هنايا درت الكريمة هكا، ما يعني تخربقت شوية في التصوير معليش، ولكن واخا جات الحلوة من الفوق راه ما مقاداش مزيان، ولكن المهم هو المذاق يعني جات غزاله داك الشكل ديالها. شوفوا البنات هنا درت الرقائق ديال اللوز يعني محمر، واخا يعني جات انا ما عجبتنيش البنات في الفوق ديالها، ولكن هي في المذاق جات واعرة صراحة والله. كانت هذه هي الحلوة زوينة، جات صراحة زوينة بزاف بزاف. يعني واخا ما قديتش الفوق، يعني الكريم ما صيبتوش الفوق، يعني la poche هكا جاني شوية عشوائي، ولكن المذاق يا سلام والله ما شهيتكم فيها البنات. هنايا درتها برداس وغادي نقطع لكم باش غتشوفوا كيف جات روعه، يعني المذاق ما نذكروش عليه. تقولوا البنات ما جبتها يعني ما صيبتهاش في الدار، تقولوا جبتها من ال pâtisserie. جات زوينة زوينة بزاف، واللي عجبو الفيديو يبارطاجي مع العائلة والاحباب والاصدقاء. وكنتمنى لكم السعادة والتوفيق كيف ديما في الحياة ديالكم البنات. شكرا لكم بزاف بزاف، الى فيديو قادم ان شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق.